السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الجزء المخصص لتصحيح التمرين الثاني من سلسلة الدول. إذا التمرين الثاني نكتبوا المعطيات ديالنا. إذا عندهم المعطيات اللي عندي عطاوني دالة اف، قال لكم سوا لا فونكسيون اف سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار بلس با، يعني معرفة في ار بلس يعني 0 بلس لانفيني. اف دي اكس كتساوي اكس اكسبونسيون ديال ناقص واحد على اكس ناقص اكس زائد واحد على اثنان، إذا كانت اكس أكبر قطعا من الصفر، و اف دو صفر كتساوي واحد على اثنان. إذا هاد الدالة معرفة في 0 بلس لانفيني وعطاوني الصورة ديال 0، إذا مجموعة التعريف ديالها غادي تكون هي 0 بلس لانفيني بحال 0 داخله. ردوا البال معايا ديما ما تلفكمش، ما تقولش ان مجموعه التعريف هي 0 بلس لانفيني 0 خارجه، لا راه داخله 0 لان عطاوني هذا المعطى هذا الصوره ديال صفر كتساوي بلس لانفيني. جميل. اذا السؤال الاول واحد الف قال لك فيريفي كو لا فونكسيون اف في كونتيني ا دروات اون 0، يعني تحقق ان الداله اف متصله على يمين الصفر. دونك اشنو غادي نقول في الجواب؟ غادي نكتب رقم السؤال ديالي هنا. ردوا البال مع طريقه صياغه الجواب خصوصا في الامتحان الوطني. ليتحقق ان الداله اف متصله على يمين الصفر. Donc vérifions que la fonction f est contenue à droite de 0. لدينا إذا دائما باش نبين الاتصال شنو كندير؟ كنحسب لا ليميت، دونك ليميت x يؤول إلى الصفر بحيث x أكبر قطعا من الصفر. أنا قال لك على اليمين أو لا صفر زائد، أنا قال لك على اليمين ديال f دو x كتساوي هنا فاش نحسب لا ليميت خاصني نلقاها كتساوي ليا اف دو زيرو الصوره ديال صفر. الا كانت كتساوي اف دو زيرو راه متصله، ما كانتش كتساوي اف دو زيرو راه غير متصله. دونك غنحسب لا ليميت ديال هذه كتساوي ليا ليميت اكس يؤول الى الصفر بحيث اكس اكبر قطعا من الصفر ديال هذا التعبير هذا اكس ليكسبونسيون ديال ناقص واحد على اكس ناقص اكس زائد واحد على اثنان. جميل. اول حاجه كنديرها باش كنبغي نحسب لا ليميت هي التعويض المباشر. دونك غادي نعوض هنا مباشره باش بصفر زائد. دونك هذه واحد على اثنان ناقص اكس راه هي ناقص صفر، غنجي هاد اكسبونسي ديال ناقص واحد على اثنان اكس، اكسبونسي ديال ناقص واحد على اكس. الا عوضت بهاد اكس بصفر زائد اش غتعطيني؟ هذه واحد على صفر زائد هي زائد ما لا نهايه مع هاد ناقص هي ناقص ما لا نهايه. دونك هاد صفر واحد على صفر زائد هي زائد ما لا نهايه مع هاد ناقص هي ناقص ما لا نهايه، والاكسبونسي ديال ناقص ما لا نهايه هي الصفر، صفر في هاد اكس اللي هو غنعوضوها بصفر صفر. دونك صفر في صفر صفر ناقص صفر صفر، غتبقى ليا اش؟ واحد على اثنان. اذا مباشره غير بالتعويض المباشر نقدروا نديرو هنا تساوي واحد على اثنان مباشره، نقول لي ان التعليل، او لا غادي نقول بما ان الليميت اكس يؤول الى الصفر بحيث اكس اكبر قطعا من الصفر ديال هذه اكس ليكسبونس ديال ناقص واحد على اكس كتساوي الصفر، ياك الليميت ديال هذه كتساوي الصفر، فإن ليميت إكس يؤول إلى الصفر بحيث إكس أكبر قطعا من الصفر ديال هذا التعبير هذا إكس ليكسبونس ديال ناقص واحد على إكس ناقص إكس زائد واحد على اثنان كتساوي هذه صفر هذه صفر، غتبقى ليا واحد على اثنان. إذا شنو لقيت هنايا؟ لقيت أن الليميت إكس يؤول إلى الصفر بحيث إكس أكبر قطعا من الصفر ديال إف دو إكس كتساوي اش؟ كتساوي الصورة ديال صفر اللي هي واحد على اثنان عطاوها لنا هنا في المعطيات، ومنه الدالة اف متصلة على يمين الصفر، ومنه الدالة اف متصلة على يمين الصفر. وهذا هو الجواب ديال السؤال ديالنا. نتمنى انه يكون واضح فقط هنا التعويض المباشر، وهنا راه كندير التعليل باش نبين منين جبت هاد لا ليميت هادي. غادي نمروا الان للسؤال الثاني با. قال لك étudier la dérivabilité de f à droite en 0 et interpréter géométriquement le résultat obtenu. يعني قال لك هنا ادرس اشتقاق الداله اف على يمين الصفر ثم اول النتيجه هندسيا. غادي نحاولوا ندرسوا الاشتقاق ديال هذه الداله على اليمين ديال الصفر. دونك السؤال با
لندرس اشتقاق الدالة قابلية اشتقاق. لندرس قابلية أو اشتقاق نيت قابلية اشتقاق الدالة f على يمين الصفر. إذا باش ندرس قابلية اشتقاق الدالة على يمين الصفر شنو كندير؟ كنحسب نفس الشيء لا ليميت. غير في هذه الحالة هذه شنو كندير؟ غنقول لدينا ليميت x يؤول إلى الصفر بحيث x أكبر قطعة من الصفر ديال f دو x ناقص f دو زيرو على x ناقص زيرو، اللي غتساوي ليا الليميت ديال x يؤول إلى الصفر بحيث x أكبر قطعة من الصفر. أنا كنحسب هنا على يمين ديال الصفر f دو x ناقص f دو زيرو. f دو زيرو شنو هي؟ 1 على 2، و f دو x هو هذا التعبير. إلا خدينا هذا التعبير ونقصنا منه 1 على 2 دونك 1 على 2 غتمشي ليا مع 1 على 2، بقى ليا غير هذه، غتبقى ليا x اكسبونسيال ناقص 1 على x ناقص x على x ناقص 0 هي x. نتمنى تكون واضحة، لأن التعبير ديال f دو x هو هذا x اكسبونسيال ناقص 1 على x ناقص x زائد 1 على 2 ناقص f دو 0 هي 1 على 2. 1 على 2 ناقص 1 على 2 كتمشي، هذه كتبقى ليا التعبير هذا فقط. دونك هو اللي غيبقى ليا هنا في البسط. جميل. يعني هذا ليميت شنو غتساوي ليا؟ هنا شنو غادي ندير؟ نعمل هنا باكس ياك باش نختزل مع هاد الاكس هادي، غتبقى ليا ليميت اكس يؤول الى الصفر بحيث اكس اكبر قطعة من الصفر. غادي نعمل هنا الاكس، الا عملت هنا باش تعطيني هنا الاكسبونسيال ديال ناقص 1 على اكس ناقص 1 الكل على اكس، اللي غتساوي ليا ليميت اكس يؤول الى الصفر على اليمين، اكس مع اكس مشات، تبقى لي اكسبونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1. هادي شحال غتساوي ليا؟ هنايا على اليمين ياك الاكسبونسيال ناقص 1 على اكس، هادي راه كنت ديجا حسبتها هنايا، يعني بغض النظر ديال اكس راه عطاتني صفر. علاش؟ لان 1 على اكس هي 1 على صفر زائد 1 على صفر زائد هي زائد ما لا نهايه جوست لانفيني ياك، مع هاد ناقص هي موان لانفيني، دونك هي ليكسبونسيال ديال موان لانفيني، والاكسبونسيال ديال موان لانفيني راه هي زيرو، دونك هادي تعطيني زيرو ناقص 1 اللي تعطيني هنا ناقص 1 تعطيني ناقص 1. نقدر ندير هنا لان كتعليل فقط باش نعلل هذا الجواب ديالي، لان الليميت ديال اكس يؤول الى الصفر على اليمين ديال الاكسبونسيال ناقص 1 على اكس راه كتساوي ليا الصفر. هذا فقط التعليل. غادي نمروا الان للتأويل الهندسي. انا دابا فاش حسبت الاشتقاق لقيتو كيساوي ناقص 1، دونك عفوا هنا باقي ما كملتش الجواب ديالي. غادي نقول بما ان ليميت ديال اكس يؤول الى الصفر بحيث على اليمين هنايا ديال اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس ناقص زيرو شحال لقيتها؟ ناقص 1 ياك. بما انني هاد الليميت حسبتها لقيتها ناقص 1، فان اش اف قابلة للاشتقاق على يمين الصفر. و هذه الا بغيت نزيدها ممكن نزيدها اف بريم ادغوات ديال زيرو، يعني الصورة ديال صفر على اليمين كتعطيني ناقص 1. الصورة ديال صفر بالدالة المشتقة، ماشي الصورة ديال زيرو بالدالة. الصورة ديال صفر يعني اف بريم ديال دغوات، يعني هذا كيتسمى العدد المشتق، هذا العدد المشتق على يمين الصفر هو هذا كيساوي لي ناقص 1. إذا غادي نمسح هاد السبورة هادي باش ندير التأويل الهندسي ديال هذا الاشتقاق اللي حسبت. التأويل الهندسي.
اشنو لقيت هنايا فاش حسبت هاد الليميت لقيتها كتساوي ناقص واحد. دونك غادي نقول هنا لدينا ليميت x يؤول الى الصفر بحيث x اكبر قطعا من الصفر ديال f دو x ناقص f دو زيرو سور x موان زيرو شرط هذا كتساوي ناقص واحد ياك. اذا شنو غادي نقول هنا في التأويل الهندسي؟ دونك منحنى الداله يقبل عنده نصف مماس. علاش انا كنحسب هنا على اليمين؟ دائما كنحسب على اليمين او لا على اليسار راه كيكون عنده نصف مماس. كنت كنحسب في النقطه راه كيكون عنده مماس. اذا منحنى الداله يقبل نصف مماس ياك. نصف مماس هنا نقدر نقول مائل اوبليك نصف مماس في النقطة فاش من النقطة ذات الأفصول صفر، يعني في النقطة اللي الأفصول ديالها صفر. معادلته هنا المعادلة ديال المماس y تساوي دائما المعادله ديال الماس شنو كندير فيها؟ كتكون y تساوي f بريم ادغوات ديال صفر عامل x ناقص صفر زائد f دو زيرو. هذه هي المعادله ديال المماس. ثم كنعوض كل حاجه بوحدها. f بريم ادغوات دو زيرو هي هذه، يعني هاد الليميت اللي حسبت هي ناقص واحد. دونك هذا تعطيني ناقص واحد ياك. عامل اش x ناقص زيرو يعني مضروبه في x زائد f دو زيرو. f دو زيرو هي عطاوها ليا هي واحد على اثنان. دونك ناقص واحد في x هي ناقص x زائد واحد على اثنان. هذه هي المعادله ديال هاد المماس. وهاد المماس اللي غادي لكم ردوا معاه البال، لان في الرسم ديال المنحنى راه كنحتاجو، راه ضروري خاصك ترسمو، ضروري خاصك ترسمو، لان المعادله فقط مثلا هنا كتعوض x بزيرو كيعطيك y واحد على جوج. دونك زيرو واحد على جوج. كتعوض مثلا هنا x مثلا بواحد، دونك ناقص واحد زائد واحد على جوج هي ناقص واحد على جوج. اذا كتمشي للنقطه واحد ناقص واحد على جوج وكترسم داك المماس ديالك هو نصف مماس. نصف مماس هنا على اليمين ياك. دونك نصف مماس على اليمين يعني ماذا؟ يعني ان x اكبر من او يساوي الصفر. كنزيد فقط هذا الشرط لان كنخدم انا على يمين النقطه، على يمين الصفر. اذا نتمنى انها تكون واضحه. هذا ما كان في هذا السؤال. غادي ننتقلوا للسؤال الثاني. 2a calculer la limite x tend vers plus l'infini x exponentielle moins 1 sur x moins x. دونك غادي نحسب هاد لا ليميت هادي. السؤال 2 الف. اذا 2 الف لنحسب ليميت x tend vers قلنا هنا plus l'infini ديال اكس اكسبونسيال ديال ناقص واحد على اكس ناقص اكس. غير هنايا كفكره هنايا فهاد لا ليميت هادي غنحسب هاد لا ليميت في بليس لانفيني ياك. والسؤال اللي تابعها بي قال لك بين ان هذاك التعبير اصغر قطعا من الصفر. هاد الاسئله هادو راه ماشي اعتباطيه، دائما كتحطوا في الامتحان الوطني بحال هكا راه ماشي اعتباطيه، وانما كيساعدوك في دراسه الداله. مثلا هاد لا ليميت راه غتعاوننا باش نحسبوا لا ليميت ديال لا فونكسيون في بليس لانفيني ياك باش نبغيوها. السؤال اللي تابعو هذاك مونطريكو بين ان هذاك التعبير اصغر قطعا من الصفر، يعني غير من الملاحظه ديالك تابعوا مباشره دريسيو طابلو دو فارياسيون، يعني حط ليه جدول التغيرات. فبدا هذاك التعبير هذاك غينفعك في جدول التغيرات، يعني غادي يعطيك الاشاره ديال الداله اف. حتى مثلا فاش كيكون شي اسئله يعني فيها شويه الخدمه بحال هكا راه كيعطوه سؤال مستقل ديالو باش ملي تجي نبغيو نرسموا جدول التغيرات كنستعملوا النتيجه ديال داك السؤال مباشره. تقدر كاع انت في الامتحان الوطني ما جاوبتيش عليه، مثلا داك السؤال باء لان رجلي مازال ما جاوبتيش عليه، غتمشي مباشره غتستعملو كمعطى في السؤال تاء تما في السي في جدول التغيرات باش ترسم جدول
التغيرات. دونك بحال هاد الحوايج هادو ردوا البال ديالكم راه كيكونوا في الامتحان الوطني. اولا مثلا بحال التمرين الاول اللي كنا صحينا عطانا فونكسيون اف ولا فونكسيون جي. اشنا هي تما الدور ديال فونكسيون جي؟ مادام اننا ما عرفناش المنحنى ديالها وما غاديش نكملوا الدراسه ديالها، وانما غتساعدنا في الدراسه ديال اف، بحال مثلا فاش تبغي تحط جدول الاشاره، جدول التغيرات الى اخره. دونك بحال هادو ردوا البال راه كيكونوا في الامتحان الوطني. اذا نرجعوا للنهايه ديالنا، قال لك لنحسب الليميت بليس لانفي ديال اكس اكسبونسيون ناقص 1 على اكس ناقص اكس. غادي نقول لدينا باش نحسب هاد الليميت هذه، لدينا ليميت اكس طون فيغ بليس لانفيني ياك ديال اكس اكسبونسيون ناقص 1 على اكس ناقص اكس تساوي. اول حاجه كنديرها هنا هي التعويض المباشر. غادي نجي نعوض مباشره. 1 على بليس لانفيني هي 0، ليكسبونسي ديال 0 هي 1. 1 في بليس لانفيني بليس لانفيني موال لانفيني، دونك بليس لانفيني موال لانفيني كتعطيني شكل غير محدد. دونك هنا راه هي هي ليكسبونسيال ديال 1 على بليس لانفيني هي 0، ها هي مضروبه في بليس لانفيني ناقص زائد بليس لانفيني، هاد ناقص ها هي وهاد اكس هي بليس لانفيني. دونك ليكسبونسيال ديال 0 هي 1، 1 في بليس لانفيني هي بليس لانفيني، ناقص مع زائد هي ناقص. دونك بليس لانفيني موال لانفيني هنا شكل غير محدد. وكيف ما قلت لكم خاصكم تعرفوا الشكل غير محدد اش من شكل غيعطيك. بما انه عطاني هنا بليس لانفيني موال لانفيني، دونك راه ما عنديش المقام الى اخره، فبالتالي هنا غالبا غادي يكون التعميد، غالبا غادي نستعمل التعميد. دونك نعمل هذه ونشوف شنو غادي تعطيني. غتساوي لي الليميت ديال اكس طون فيغ بليس لانفيني. غنحاول نعمل هنا الاكس ياك تعطيني اكس عامل ليكسبونونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1. دونك ليميت اكس طون فيغ بليس انفيني ديال اكس عامل اكسبونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1. غنجيو دابا نعوضو. 1 على هنا 1 على بليس انفيني هي 0، ليكسبونسيال ديال 0 هي 1، 1 ناقص 1 0، غادي تعطيني 0 في الانفيني. 0 مضروبه في الانفيني نفس الشيء شكل غير محدد. دونك اشنو غادي ندير هنا؟ خصني نفكر في شي طريقه اخرى اولا في شي خاصيه اخرى. كنلاحظ هنا هاد الاكسبونسيال فيه ناقص 1 على اكس وعندي هنا اكس. واش هاد اكس هادي ممكن نردها تكون 1 على اكس؟ ممكن. فاش غادي نحولها للمقام؟ الا حولتها للمقام شنو غتعطيني؟ ركزوا معايا هنا بغيت نبدا لكم. ليميت اكس طون فيغ بليس لانفيني ياك ديال ليكسبونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1 على، الا بغيت هاد اكس نردها للمقام شنو غتولي؟ غندير لها المقلوب ديالها على 1 على اكس، 1 على اكس، لان هذه فاش غنبغي نحسبها غندير هذا مضروب في المقلوب ديال هذا، يعني غترجع ليا اكس هنايا. دونك هذه راه هي هذه، غير فاش رديت هاد اكس للمقام هنا ضربتها في قلبتها درت المقلوب ديالها. دونك غنمسح هاد السبوره هذه باش نوضحها اكثر. هذيك ليكسبونسيال عندي ليكسبونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1 على 1 على اكس. هذه الا بغيت نحسبها راه غندير هذا التعبير الاول ليكسبونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1 ياك مضروب في المقلوب ديال هذا. اشنو هو في المقلوب ديال 1 على اكس؟ هو اكس على 1، اكس على 1 اللي هي اكس نيت. دونك اكس مضروب في هذا التعبير راه هي نيت هذه. دونك انا راه ما غيرت والو، ما غيرت والو. جميل. اذا فاش كيفكركم هذاك التعبير؟ هذا التعبير هذا فاش كيفكركم؟ لاش كيشبه؟ كيشبه بحال كتبت اكسبونسيال ديال اكس ناقص 1 على اكس ياك بحال هذا. وهذا اشنو كنعرف انا؟ لان الليميت ديال هذا اكس يؤول الى الصفر كيعطيني 1 ياك. دونك غير هنا الاختلاف فين كاين؟ ان كاين هنا ناقص وهنا ما كايناش ناقص. اذا اشنو غادي ندير؟ غتساوي لي هذيك لا ليميت، غتساوي لي الليميت اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال ليكسبونسيال ناقص 1 على اكس ناقص 1 على 1 على اكس. انا هنا عندي ناقص دونك خص تكون هنا حتى هنا عندي ناقص، دونك غندير هنا ناقص وغنضرب هنا في ناقص، غنضرب هنا في ناقص بهذه الطريقه هذه. نتمنى انها تكون واضحه. دونك باش نكتبها على هذا الشكل ديال اكسبونسيال اكس ناقص 1 على اكس. جميل. دونك غادي نقول هنا نضع اكس ماجيسكولا ولا تي ولا ايكغيك ولا اللي بغيتي كتساوي ليا ناقص 1 على اكس. باش تكتب ليا هذه على شكل اكسبونسيال اكس ناقص 1 على اكس، نضع اكس تساوي ناقص 1 يعني
ولا نقول بما ان هنا هاد اكس اش تونفيغ بلوس لانفيني ياك، فان اكس كبيره الا كانت اكس تونفيغ بلوس لانفيني، ها هي اكس تونفيغ بلوس لانفيني ناقص واحد على بلوس لانفيني، اي عدد قسمته على بلوس لانفيني شنو كيعطيني؟ كيعطيني الصفر، كيعطيني الصفر. غير هنايا الا بغيت نعرف واش صفر على اليمين ولا صفر على اليسار، هنا هذا عدد سالب ياك، ناقص مع زائد كيعطيني ناقص، بالتالي هنا راه غادي يكون صفر على اليسار. غير بغيت نعرف هذه ولا نقدر نكون كنحتاجها. اذا هاد لا ليميت هادي، ليميت اكس تونفيغ بلوس لانفيني ديال داك التعبير ككل اكس اكسبونسيال ناقص واحد على اكس ناقص اكس، اش غتساوي لي؟ غتساوي لي الليميت ديال اكس كبيره تونفيغ زيرو. دائما فاش كنوضع تغيير متغير راه حتى النهايه كتغير ليا، حتى النهايه ردوا معاها البال. تقدر ما تغيرش مثلا الا بقات نفس النهايه وغيرت تغيير متغير، ولكن خاصك ضروري تحسبها. بحال هنا راه تغيرت، وغالبا راه ديما كتغير النهايه، ما يمكنش دير تغيير متغير وما تغيرش. اذا غنعطيك هنا ناقص ياك اكسبونسيال ناقص واحد على اكس، ها هي اكس كبيره، ها هي ناقص واحد على اكس، هي اكس كبيره. هاد التعبير هذا في زيرو شحال كيساوي ليا؟ كيساوي ليا واحد مع هاد ناقص، هي ناقص واحد. وغادي ندير هنا لان ليميت اكس يؤول الى الصفر ديال اكسبونسيال اكس ناقص واحد على اكس كتساوي ليا واحد، ومنه ليميت اكس تونفيغ بلوس لانفيني ديال داك التعبير ككل اكس اكسبونسيال ناقص واحد على اكس ناقص اكس كيساوي ليا ناقص واحد. دونك هاد الليميت هادي تؤول الى ناقص واحد. وهاد الليميت فين غتنفعني؟ غتنفعني ملي بغي نحسب الليميت ديال اف دو اكس بلوس لانفيني. فاش بغي نحسب الليميت ديال اف دو اكس بلوس لانفيني هادي راه حسبتها لقيتها ناقص واحد، دونك ناقص واحد زائد واحد على اثنان هي ناقص واحد على اثنان مباشرة. اذا باش ما نطولش لا فيديو غادي نكتفي بهذا القدر. في الحصه المقبله ان شاء الله غادي نكملوا التصحيح. الى ذلكم الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.